علاش تهضروا على الصحراء الغربية وهي ما تهمناش حنا؟ الصحراء الغربية، الصحراء الغربية هذه راح يطلع فيها ال drapeau نتاعنا. فهموني يا جماعة، بالك انا مريض ولا مسحور ولا je sais، فهموني، قول اعطوني المقابل. المقابل يعني كمواطن، انا مواطن جزائري، واش يهمني انا نروح ندافع على بلاد واحدة اخرى؟ est-ce que راح يطلع فيها ال drapeau نتاعنا تمان؟ فهموني في هذه، فهموني فيها ولاد القحم، فهموني فيها، فهموني ايها الشعب الجزائري المحوي بالمحوي aller-retour، فهموني فيها. هيا فهموني، بالك انا مانيش نريفيشي bien، بالك ماني تخمامي، بالك انا ضعيف، بالك هذا، parce que هادو الصحراويين دخلونا في حيط، فهمتوا ولا لا؟ دخلونا في حيط بان هذه الصحراء الغربية، انا مواطن جزائري لا اعترف بالصحراء الغربية. وينكم البوليزاريو، وين راكم؟ خرجتوا؟ عاود اطلع انت، عاود اطلع انت، surtout اللي طلعتي قلت انا في تندوف. جاوبني، انت رانا فاتح live ودير live ودير نقاشات، جاوبني. ايوا واش الغرض من هذا؟ قول لي واش الغرض منه وانا نجاوبك. D'accord، انا الغرض هذا ال live هذا اللي فتحته باش نوعي الشعب الجزائري، نقول لهم ما تزيدوش تكلموا على البوليزاريو، حنا البوليزاريو ما يعنيناش. واضح ولا ماهوش واضح؟ معنى انك انت ضد الشعب الجزائري، انت ضد الشعب الجزائري، انت ضد الشعب الجزائري. وشكون اللي قال لك بان الشعب الجزائري كله يدافع عن الشعب الجزائري واقف مع الشعب الصحراوي، وراح يتم واقف مع الشعب الصحراوي لان هذا. روح كمل انا نسمع فيك. هذا دم يجري في الصحراء في الجزائريين، واحنا كصحراويين نقولوا لك عاشت الجزائر وتحيا الجزائر والشعب الجزائري تاج على رؤوسنا. احنا كصحراويين نحترموك انت يا الصحراوي. خرجوا من بلادنا، اخرجوا من بلادنا يا الصحراوي، كرهناكم، اخرجوا من بلادنا اخويا، اخرجوا، ما عندنا ما نديروا بكم. باش احنا مع شوف، اسمح لي اخرجوا من بلادنا، ايوا خرجوا من بلادنا يا ربي. اسمح لي انا نطلب من الشعب الجزائري يعمل هاشتاغ يا صحراويين خرجوا من بلادنا. خلينا نتكلم. اذا انتم كنتوا ضد الحكومة الجزائرية وضد الشعب الجزائري، اعلنوها في ذا ال live. انا اتحداكم تعلنوها في ذا ال live، يلا اتحداكم، يلا قولوا. خويا القذافي، شوف انا ما نهضرش معاك، هي الجزائر وبس. انا اعلنوها، يخرجوا من بلادنا، يخرجوا من بلادنا، يخرجوا من بلادنا. والله.